يلا مشينا. بسم الله، اللهم يسر. salut motards، معكم موشي بايكر في فيديو جديد. يلا عمرنا l'essence في شيل. على قضية شيل، احسن essence دير الموتور ديالك ننصحك به هو شيل. شركة مزيانه، عند l'essence ديالو مزيان. كاع الماطر تقريبا اللي دوز كاع دوزتهم في station شيل. هذه نصيحة من وزارة الصحة ولكم وجهه النظر. اليوم ان شاء الله غادي نمشيو لبوزنيقه. اليوم غادي نسيي مع الهورنيط. اللي عقلتو اخر فيديو كنت لحت قلت لكم راه هاد المسخوطه دارتها بيا هاد l'Insta 360. دابا ما غديرهاش بيا، دابا شارجيتها مزيان. ان شاء الله نضربو نجبدو الكابلي كما كيقولوا واحد شويه، نمشيو لبوزنيقه نشوفو الدراري تما كنتقهواو ونرجعو بحال هادنا لكازا. هذا هو ال programme ديال اليوم. الله يسخر لينا الامور وصافي. يلا قلبنا السيبوره دابا ديال l'Insta 360، حطينا اللور هنايا. ها لا براسي ندير لك واحد جوج ثلاثة، يا غنكسيرو فيها، ماشي ثلاثة عاد تكسيري، غنمشيو deuxième، غاديين deuxième. واحد جوج ثلاثة، ثلاثة عصر الموتور. لا ما تخافش ما تخافش، تحنى وسير كسيري، وماشي مشكل، من غيطير ما يطيرش. تجرب كيبقى يدير راسك. عادي مع البرد عادي. قلت لكم درت السيبور اللور ديال l'Insta 360 باش يجي ال plan زوين. اي بسم الله، اللهم يسر. نقص الموسيقى حيت motivation ضرورية. بسم الله. نعاودوه نعاودوه نعاودوه. مالو فين هو؟ ما كيجاوبنيش هذا، ما عرفتش مالو. يا ربي السلام. كيجاوبش. سير ريح ريح. نصوروا الدراري، قالك بغاو يتصوروا. صافي. ايوه صورني انا، صور لك تليفونك. ها؟ قال لا تتصيفط عليه. صافي. حيت مع الشتا ديال الشمس ما كيبانش مزيان. انا غنصورك حتى سير. بتصوروا نتوما، بتصوروا. زيد طلع. ها؟ ها انستغرام ديالها خذ بغيتي تدخل ليه، في الانستغرام وفي يوتيوب بجوجهم. صحة والراحة. شنو كدير شي فيديوهات؟ ها فلوغات. ها ها مشينا دراري. تمام الله يعاونكم الدراري. خويا الله يحفظك، الله يعاونك. اللي كاع ما حني حيت كنشوفها كيف الشوف وانت كيف وليده غنعمل هادي كيف ما كان الوالد عمي خوتي في الله اللي بيدو الكل بيدو الموت والفدا. شكون من الميمه الصوت ديالها بونو كيغازني، شكون من الميمه عندي جوج عندي غير وحيده، نطلب الله الوالديه جامي ما يحني. طربلان المهدي طاح لي التليفون في l'autoroute، مصيبة والله شي مصيبة. شحال هو يقلب ساعة ما كان كيقلب، داز من الجهة الاخرى لهنا ما لقاش، داز من هنا من هنا ما لقاش. جاب الله طلع مع شي دراري ملي تصورنا معاهم دابا، بقاو يقلبوا معايا يقلبوا معايا يقلبوا معايا يقلبوا معاه. واحد الدري فيهم لقاه، واخيرا لقاه. شنو هو مهدي مسكين غير يتسطى، والله الا كان غيتسطى مسكين. بالصحة خويا مهدي لقيتيه، بصحة بصحتك. بصحتك لقى شي تليفونك. حنا يلاه دخلنا للبوزنيقه، كيما شفتو مهدي مشى لي تليفون ديالو ولا كيرجع. سبحان الله، انا كنجي في الطريق وكنفكر شنو نقول، شنو القدرة ديال الله سبحانه وتعالى، كيفاش الله سخر دوك الدراري اللي اشنو كيديروا في l'autoroute. هادشي انا اللي ما فهمت فيه والو. كما قلت لكم سبحان الله، انا كنفكر في دوك الدراري اللي سخرهم الله في l'autoroute، اش كيديروا في ديك الوقيته في l'autoroute. راه انا اللي ما بغاش يدخل لي راسي هنا. وشوف سبحان الله الارزاق، مكتاب لي تليفون مكتاب لي صافي من الاخر. ايوا الحمد لله على كل حال. رجع لي تليفونو فيه les contacts ديال الناس، فيه les contacts ديال الخدمة، شلا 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 فيه كتاب ليه وصافي. ما خرجهاش هادي، يلاه جا اخرى لهيه لهيه. المهم هادشي اللي كان معاكم في هاد la vidéo، تسناني الفيديو الجاي ان شاء الله. شكرا بزاف على الدعم ديالكم. اللي باغي شي يقول لي زعما شي حاجة في les commentaires يقولها، اللي باغي شي معلومة يقولها ليا، شي حاجة ناقصها يزيد يقولها ليا. عطيوني الافكار ديالكم، عطوني les points positifs ديالي، les points négatifs ديالي. المهم كلشي ديالكم، كلشي ديال الله. كان معكم موشي باكر في هذا الفيديو، تسناو الفيديو الجاي. السلام عليكم.